السلام عليكم، حياكم الله شباب. شباب العراق، بوت عراقي، صاحب البوت اسمه كارتال، عنده حساب على سنتات وعنده وكالة بتطبيق سنتات. يعني مثل ما تقول يقدر هذا الشخص يحول لك نقاط ايش قد ما تربح من هذا التطبيق. شلون تستفاد من هذا التطبيق، العفو، البوت، وشلون تسحب فلوسك عليه، وشلون تربح اكثر وبسرعة، هسه فهمكم عليه. عندك هنا الهدية اليومية اللي هاي كل 24 ساعة تقدر تحصل عليها. تضغط عليها ينطيك 150 نقطة اعتقد، نسيت. والطريقة الثانية اللي هي تجميع رصيد، تنطي هذا الرابط، ينطيك هذا الرابط، هذا الرابط تنسخه بعد ما تضغط عليه وتنطي نسخ الرابط، راح تاخذه وترسله لاصدقائك. بعد ما تكمل كل شخص يدخل على هذا الرابط تحصل عن طريقه 150 نقطة. بعد ما يكمل تسجيله بالبوت، العفو، لما يدخل على البوت راح يطلب من عنده انضمام للقنوات الخاصة بالبوت، اللي هي رابط قناة البوت، وعندك رابط قناة اثبات تسليم الارباح. ذن القنوات الاثنين، وعنده قناة ثالثة اللي هي ينشر بيها اسعار الشحن واسعار العدادات ويفهمكم عليها. شنو تستفاد من هذا البوت؟ العروض اللي يقدمها هذا البوت اللي هي 1500، اللي هي تعتبر دولار ب500,000 نقطة، ينطيك 5 آسيسيل، او اذا تريدها زين العراق ينطيك كروت، يعني رصيد تحويل ب18,000 نقطة، وعنده 3000 دينار عراقي ب9050 نقطة، و6000 دينار ب18,000 نقطة. هذني ال 6000 دينار و3000 دينار و1500 ذني يوصلنك على زين كاش، او اذا تريدهن ماستر اعتقد يمكن يدعم الماستر، وينطيك همين بالاضافة الى كورك واسيسيل وارصدة زين، ينطيك 5 دولار، 10 دولار، 5 دولار. وعندك بعد فائدة ثانية اللي هي تقدر انه تدعي اكثر اصدقائك، يعني كلهم تجيبهم تخليهم يسجلون هذا البوت، راح تحصل منهم نقاط، راح توصل العدد 330,000 نقطة، تقدر تسحب موبايل اللي هو تكنو بوب 7 او ريدمي A3 وانفينكس سمارت 8. هذني كل جهاز تقدر تسحبه ب330,000 نقطة، وعندك موبايل ريدمي تقدر تاخذه 500,000 نقطة. ترجع راح يقول لك هنا مثلا 6000 نقطة، 6000 دينار عراقي، يقول لك هنا اسم السلعة وهيك كذا، يعطيك شرح عليها، حالة توفر عند الطلب، يعني من تطلب من عنده راح يوفرها. تنطي نعم راح يقول لك رصيدك غير كافي. انا اريد رصيد موجود عندي، نرجع عندي 796 نقطة، يعني لما اوصلهن ال5000 نقطة راح اقدر اسحب 1500، او اذا اقدر ازيد، يعني عندي مثلا اشخاص راح ينضافون لهذا البوت، اظل اجمع على مود الفائدة تزيد. شلون تزيد؟ اذا صار عندك 18,000 نقطة تقدر تسحب رصيد اسيسيل 5 دولار، واذا صار عندك مثلا 9500 نقطة تسحب 3000، او اذا عندك 18,000 تسحب 6000. هواي اشخاص استفادوا من هذا البوت، هواي اشخاص سحبوا فلوس من هذا البوت واستفادوا. عندكم هنا تجميع رصيد، معلومات تجميع رصيد، المستخدمين الأكثر مشاركة رابط الدعوة. هذا الشخص من شارك الرابط مالته 5243 مرة راح يربح، خلينا نشوف ايش قد حاسبة، 5200 3 4 في، العفو، في 150 نقطة. الشخص اللي يجي ايش قد محصل؟ 786,000 نقطة. نجي هنا نرجع، هذا شخص اكيد سحب موبايل، يقدر يسحب موبايلين سوية، اللي هو موبايل تكنو او يسحب انفينكس سمارت 8 او يقدر يسحب ريدمي A3. هذين الاجهزة يقدر يسحبهن، واعتقد انه سحب له جهاز واستفاد من عنده. فاذا انت عندك اصدقائك، عندك اشخاص قريبين عليك تقدر تستفاد من عندهم، ترسل له رابط الدعوة وتخليه يدخل لهذا البوت ويجمع نقاط عندك لحد ما توصل عدد نقاط بفائدة تخليهم يجمعوا لك النقاط، وتقدر تحول نقاط، تحويل اموال. اذا عندك مثلا شخص عنده نقاط بعدد مفتوح، مثل ما نقول انه عنده فد 10,000 نقطة جمعهن، تقدر تحول 2000 نقطة، رسوم التحويل توصل لك 8000 نقطة. تظل تجمع بيهن لحد ما توصل مرحلة تقدر تستفاد من عندهن بشي كلش مفيد، اللي هو موبايلات. بعيدا عن الفلوس، الموبايل تقدر تاخذه، احتمال راح يطلع سعره مثلا 200,000 او 250,000، تقدر تبيعه مرة ثانية انت وتستفاد من عنده. ولهنا خلص المقطع، وهذا ال bot ثقة، لا تنسون رابط اثبات ال bot. هذول الاشخاص اي شخص تدخله تحاكي او تراسله او تطلب من عنده اثبات راح يثبت لك هذا الشيء، اللي هو مثلا الشايب ندخل عليه، اذا اراسله راح يقول لي okay مضبوط هذا ال bot مؤتمن. بس انت لا تجي على هذول الاشخاص اللي استوهم طالبين، يعني هسه هذا طالب اعتقد البارحة، هذول نفس اليوم، حاليا يوم 30. عندك هنا اثبات التسليم، هسه شوف هنا محول على الماستر، ايش قد محول؟ 1500. الشخص ساحب هذا 3000 نقطة، 3000، 3000. هذول الاشخاص كلهم ساحب لهم او دازلهم فلوسهم. فهذا ابسط شيء اللي هو هذا الاثبات. ولهنا خلص المقطع، وان شاء الله تستفادون. رابط ال bot هذا راح اخليه بالوصف، تستفادون من عنده واحنا نستفاد. مع السلامة.